السلام عليكم يا حرامين وشجانت مليح حرامة فاميليا الجيران. المهم مراتوني غير قاكنيو مليح صدهم نقريج من فيديو موارا خلع غريب ارواح قطورين دوسنا حاشا ارواح مهمة عضاس انزع نقنن الخواش مقنن وزمارة دي عار النفس وزمارة دي قوالو وش هذا كنت سنة هذا سنة دايس دي فيديويا دواء ناتوريل خذو دي فيديويا ذاني تتخذو هذا مزيغ سجن دواء يتاح ويدي جا أرواح حطاس قوم أتتفهم 3 كيسان أوغي يمون أتتفهم أذي السقم إجرى بعا انتي الشاه متحبة يمون انتي الشاه ثاقت أمو رابعة أمو رابعة أثنت تقسم أثنت تقشارم أثنت سربزة مني أثنت تقسم وهاني ما مش ما تقسم قماسنت قنتنت ذي 3 كيسان أوغي قنتنت وش جنتنت أذون هذه تخخ مليح 5 مينوت انت هذه تخخ الشاث مني أقغي 5 مينوت خمني غاهي تخخ أتحضر حمايس في عوضان وغي خمني غاهي تخخ 5 مينوت تتساسم كسروت الني أخس قمت قباث حمايس يتفقر فواني أتجمج ل 4 ساعات وشا أتسم 3 كيسان إنهار زقانيتات ويدي جاي أرواح أقاو هاي الجن قبل كذا مغا كمل صوغية الشاث أرواح خصغدو معلمة ويدي جا التونسيون كويس وعطي تقشا وكيف الشاث تعني كوي التونسيون مرادو التونسيون تقاعد واخا قند مرادو بالتونسيون تقاعد كويوم ويستقمشا هاي الجن مرا يوزدغاو خاومي يقصح مرا يوزدغاوم يقصح هذه الشاط نيذوغي يقم كيسمنت اتسون عاود ها قاول الخثو هذا مسمر عاود ايش الدواء نغني اتتفهم سابلاتانوت اتتفهم عاود اغي اتتفهم الكاسوغي عثمديث اتتفهم ايش انت بلاتانوت ماشا ويتتفهم بوسا بلاتانوت وشو ثانيتات ثانيتات غير تدعى تجينا تزيزوت يتعجبينش بلاتانو وزيزة ثانيتا تزيزوت الطاس يخص اتافي ثم يطاس اتافي قشار نص دوراه وخذا بعرشان معليش مهمة تافي بلاتانو النص ثم يطاس يغتفهم عاود أتتفهم الكاسوغات تقبلي الكاسروت تتقشع في بلاتانو تني أتقسم لي بيضاسوت من دي مزيانا أتقم ذايس هذه تخخ عاود هذه تخخ دايس بلاتانو ني مليح أتقم أتساسم أخس قم الغذاء وظيفة فرفواني هذه تقسم أتسيزيم أتجمع غيني وها أنا سقمش تنجش تنتمنت أتسون وانيتات إثوسوس عقاو قبل عضو غاشان غنيت أتتفهم مش سقان في الشاثة دويان تي الشاث دويان بلاتانو ويدي جا السكر واحد تكشا وكي هذا يعني ذي السكر رقم غتوانا مش غايتني جا ثقل مرة ماشانش وتجيبو ذا رواح مش داير الحساسية رقم وإذا سقامة كانت سيانة الدوان تثقل مرة تقني المهم قضية الحساسية البولين متعجش تنسجار تعجاش تمون لي خياد قلني
الخثو هذا مديني عاود يجي الدواء عاود يثوثوث ذا رواح عاود هتتفهم ريترو ومان ياش هتقم دي تكسروت هذا يسقسم يجي نتبسط هذا يسقم الكاس نتمنت يتخمم غا ثانيتات يعني غايدا نيتاش الكاس نتمنت ذا وقران مروى غاونبو ثمنت قم ذايس الكاس نسكوا ريترو وامان ثابست قصدي بيضا صوصا أمو مزيان ذا الكاس نسكواني الكاس نتمنت التجم خمسي هذا السنقسم وش هذه التخثوخ التولم يذور خاربع يذور وشو خرابي وشو ثمنت غيذور كلشي يقع وشا اتسم ثلاثة نتغنجايين النهار يشتغل الصباح يشتغل الضحى يشتغل مديت ونيتا تعاود يتاح يعرواح التوسود قاو نهار دوا عاود الخثو هذا ومين عاود اجن الدواء وغاد جاء انزعرا نقنن عاود مهم سوق النين غاس ويناث إذ ما نعاود نقنن مشوانيتا تقف يصبح يوري الحساسية باكي يعزم الخواشام يعزم إذمارن يعزم زعمي مليح مالا في بوشان اوفن تتفهم اجنت معميتات تمزيان هذا السقمامان وشا تتفهم القنافر تتفهم ازع شوانيتا تقثغاري دزيزة مروعة ومشا صغمت قيت منزا غيحطارني يوزغ تتفهم وانيتات افعال الصفصاف موجود الصفصاف وخا كيبريزان يامونا المهم ما يسمى ثكي دير كان بوكتا قاو كتوخا ربي سكوامي تيدكسا شان 6 ايام مني وشا توغاكيخت اليازا حنا تخمرها باقي الصباح ولا دير خريف مالو راهم يجيبو غاوفوس تقم هذه تكسر تقم هاكاو قادم دقر انا نتصنغ دقر فوتو الناس ماش تلقى السجاعة الناس قطاو قرانت وشدو عارة قوم السجاعة الناس وهما قومة تتفهم 3 ايام تتفهم ماميتا هذه سقم امان هذه سقم مارينا قوم ازار الصفصاف القنافر وش تقم تقم 50 هذه تخثوخ تولا يتخثوخ مليح الجم خسر غدا قوادي السفيشة الجم خسر غدا صافي خمني قلت غاث مديت اسوا السلة حاشا ما بنادم نسيه الشطاس هذا سيق حد هذا فيه الزروز ماريكا وإذا ثيق سواس ثيق معثيني 3 مواران دينها ماشا مرة واحد قيم شي يطاس الجماعة ارثا مديت واحد تنكارن تقيم زعما خومي يغلب عرواح مهم خلني غايتخ مليح الجم خاسر غدا نيا ماميتات ماميتات تمزين توها يسينتث صاصن تخالوز جيف نوم خمني غثاث فنديت الصوت سيف ثكيدهم تسكفم مار الفواني سكفنت مار من نفس مليح هذيني صفرتي ودمامي تاني ثرحفن والله هيلتي وش الناس اكني ودتفو من دم غييني غير خواش معظم من تميجة تعظم نسمي رحمتني شان شخار من دم غييني سيد ربي وشان غدينا رحمة الحمد لله قوم هنا ما رينا قضانتي انفلاماتوار قوم الدواء غتقمنا رواح
قوم. ايوا تمني غير فيديوهات عجباهم، تمني الشافي ان شاء الله من غتلقى الدوايه مره. ايوا مالا تعجبهم فيديوهات قم لابوني في لايكنت في بارطاجي مع راك فاميليان كنت يمدوكر. ايوا المهم تمنيك ان شاء الله هاتيلي مره مليح ان شاء الله المعنغني. بارك الله فيكم et le suivi. شكرا.